وين قاعدة خالتي أنت؟ هيا دارت هيا نايمين وهداية الله علينا محلانا لما سمعنا هذا الدردب اللي صار هد الصور وصف ذرية नाजरीन मैं पहुंचा हूं लेबनान जहां पे जंग اللي دارين علينا نشرد على الأوضة الجوانية من هون وخفت يهد الحيط هذا ويفوتوا علينا نشرد جوا أنا وبنتي وبنت بنتي وابني صاروا يجيبوا تراب ويقحفوا ويديروا علينا يقحفوا تراب ويديروا علينا هذا هسه سلوى ابني مشان انزل واطلع عليها وشو نعمل وبدهم نطلع منطلعش ان شاء الله من جنين ومنطلعش من جنين ومنطلعش من جنين ولا منتهجر وبدي ارخلك بجنين وبدي اموت بجنين انا صار عمري 83 سنه وانا قاعده بجنين وبدي اموت فيها وبدي اظني هون عند ابوي وامي وجوزي ومقبوره وبديش بنتهجرش ان شاء الله ما بنطلع من هالبلاد ولا واحد مازال في رب شايف الامي احنا مش جايين بيهم هم احتلونا مش احنا احتليناهم هم احتلونا واخذوا اراضينا وبلادنا ودنيتنا